طلاب جامعة تكريت قسم الآداب وكلية الآداب وقمر الآداب. من هو هذا؟ قمر الآداب مستحيل من وحي الخيال. لا هاي مو وحي الخيال. ايه طالبة. طالبة موجودة تداوم كلية الآداب. انا استوقفك جمالها اكيد. إيه اجمل ما شفت جامعة تكريت. كتبت عليها قصيدة بس مو معاناتي يعني. معاناة صديقي لي حتى لا تنحسب. يعني أنا مهندسة الاتصالات تقول لي خاف من خطيبته؟ لا لا ما أخاف من خطيبته. ما تخاف منها؟ ومنو قال أنا خاطب؟ هسه قبل شوية قلت لنا. لا زين يلا إن شاء الله ما تتابع البرنامج خطيبتك. لا إن شاء الله. وقمر الآداب يستاهل. الله جميل ويحب الجمال. وش تقول له للقمر؟ أقول له يا أبو عيون بجمالك حايرة الطلاب. وأنا أول شخص بالكون حبيتك. تباهى بجمالك جامعة تكريت وتاخذ لك تحية أقسام كليتك. من تحكي بعيونك وأنا أرد بالعين. هاي أول إشارة وبيها دليتك. مرات أرد أعوفك لكن من تروح أظل واقف بدرب الرجعة ثانيتك. صح أنت حلو ومتكبر ومغرور لا تثقل علي كاف انهجم بيتك. مو ذاب القلب وصلت حد الموت وانا اهل وعمام بكتل باليتك. يل شالك ثوني شالك ثوني ولعب بي العوب خبلني بلوانه وحرت من جيتك. كلهم كبلوا ومرتاحة هالطلاب وانا بلا كبل وانتظر برقيتك. من يوم اللي عرفتك اعلنت اضراب ازعل الدنيا كلها وانت راضيتك. يا دكتور قلبي ويا عميد الروح. انت استاذ عيني وصدر كليتك. الله اغار من الوقف وياك لو لحظات. ومن قد ما اغار اعذرني سبيتك. يا المنور العمادة وسنتر العشاق ارجف وارتبك لو مرة لاقيت. الله عينك. اقوم اقرا شعر وبين هالطلاب. ريتك تفتهم يا مني تريتك. جيتك أرد صارح واكشف المستور. صارح أريد أعرف يا غالي شنه تاليتك. يا أبو عيون بالشعر ما وصفك كذاب. حليو أنت وقمر الفيحاء سميتك. حليو أنت وقمر الآداب سميتك. الله. أحبك هذا طبعه ما أضم عليك. وأعلنها للناس اليوم حبيتك ولا داب جيتك والخجل بي. ولا داب حبيب جد ميم غيرك. ولا داب تسوى الجامعة كلها. ولا داب ولك كل الزلم تاخذ تحية. الله الله العدي يستاهل بهاي. أحسنت جواد.